يبدا في ساعة الاخراني في الجو، الواحد قاعد يخدم على روحه ويقدم شوية بشويه. préparation صعيبة شويه، لازم واحد يخدم ويحاول يطور من روحه، وان شاء الله بقدرة ربي يقدم الاضافة للنادي الافريقي. بالطبيعة الواحد ديما عنده objectif، يحاول باش يطور من روحه ويخدم على روحه ويمشي viser l'équipe nationale، ونحاول نعاون جمعيتي maximum، وان شاء الله الواحد يقدم الاضافه. بالطبيعة contre équipe كبيرة في l'Afrique، وال Club Africain زاد مش غريب عليها الماتشات هذوما. ان شاء الله نحاولوا نطوروا من رواحنا، وقدرة ربي نعمل حاجة سنة، قدرة ربي نفرحوا جماهير الفريق ان شاء الله.